السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ واللي اول مرة يشوف القناة بتاعتنا ينزل يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. حبايب قلبي طبعا ما ينسوش اللايك الجميل وصلي على النبي قبل ما نبدأ على اي حاجة على الفيديو. دلوقتي انا هعمل معاكم فيديو اللي هو يعني ازاي تعمل ايميل اجنبي، ايميل برقم اجنبي يعني، فاهمني؟ دلوقتي انا هعمل معاكم الايميل واعرفك ازاي تعمل الايميل الاجنبي دوت برقم اجنبي، وكأنك بالظبط عايش بره، عايش على زي ما انت ما عايز بقى، عايزه امريكي عايزه كندي زي ما انت ما عايز. يلا نبدأ معاكم الفيديو. خش على الجيميل وبعد كده ندوس على انشاء حساب، وبعد كده نخش على جيميل. ثواني بس يفتح معانا اهو. خش بقى على حاجة اسمها انشاء حساب. هنا بيقول لك انشاء حساب تجاري ولا انشاء حساب شخصي. هنخش على اللي هو شخصي. هنا بقى نكتب الاسم، اسم اجنبي بقى، اسم ولد اجنبي، اسم بيت، على حسب ما انت عايز تعمل الايميل يعني الاجنبي دوت. انا طبعا هعمله باسم ولد اجنبي. اكتب معاكم الاسم اهوت، جون، ونكتب الاسم التاني جوي، ندوس التالي. بعد كده نكتب بقى اللي هو تاريخ ميلاده. هنكتب بقى اي تاريخ ميلاد زي ما انت ما عايز يعني. اهم حاجة ان هو يبقى اكبر من 18 سنة، يعني لازم أن يبقى اكبر من 18 سنة يعني عشان يوافقوا عليه يعني. طبعا انا بكتب معاكم البيانات. هنا بقى طبعا نختار الجيميل. انا طبعا جايب لك اتنين، تختار الاولاني ولا التاني؟ انا هختار الاولاني معاكم طبعا. انت على حسب بقى عايز تعمل جيميل بمزاجك. هنا بقى كلمة السر، بيقول لك اكتب كلمة السر. انا هكتب معاكم كلمة السر طبعا، اكتبها بقى وارجع لكم. بكتبها معاكم اهوت. انا طبعا مش عايز اجري الفيديو، عايز امشي معاكم واحدة واحدة عشان تفهموا المعلومة صح وتعرفوا ازاي تعملوا ايميل اجنبي. انا كده كتبت معاكم كلمة السر، فاهمني؟ ادوس التالي هيقول لي لا زود حرف او حرفين. زودت معاكم طبعا حرفين، كتبت كلمة السر وبعد كده قال لي لا زود حرف ولا حرفين تاني. رحت مزود، راح فاتح معايا اهوت الجيميل. كده الجيميل اتعمل. طبعا هدوس التالي. بعد كده هيقول لك قبول الشروط، خصوصيات البنود والكلام دوت. هقول له موافق. طبعا انا مش عايز اجري الفيديو عشان تعرفوا كل حاجة. انا بعمل الفيديو معاكم واحدة واحدة. كده الجيميل بقى اتعمل اه. لسه انا في الجيميل ما خرجتش. اقول الايميل معاكم اتعمل اهو. جون، هدوس عليه. بعد كده ادوس على الدايره اللي فوق ديت اللي هي جايبه الحرف بتاعه. كده دخلت على الايميل. اخش حاجه على اداره الحساب اهوت. هننزل بقى على حاجه اسمها لديك اقتراح متعلق بالامان، عشان نحط بقى الرقم الاجنبي بتاعنا زي ما انت ما عايز بقى، عايز تعمله اهو. نخش على اضافه رقم الهاتف. هنا هنعوز بقى يقول لك تأكيد إثبات الهوية، لازم كلمة السر. هكتب بقى أنا معاكم كلمة السر اهوت. بعد ما تكتب كلمة السر هيقول لك بقى عايز الرقم بقى اللي هو الرقم بقى، عايز تعمله بقى مصر، عايز تعمله كندي، عايز تعمله أمريكي، زي ما أنت ما عايز. هنا اهوت بقى نطلع بقى كده نخش على جوجل عشان نجيب طبعا الرقم الأمريكي بتاعنا. عايز بقى انت تعمل في كندا، عايز تعمل في فرنسا، عايز تعمل في اي بلد انت عايزها، تخش بقى على الموقع دوت اهوت. هسيبه لك برضو في صندوق الوصف. ده اسم الموقع، هتخش عليه. هندوس عليه كده بقى. اول خانة، اول حاجة تظهر لك يعني هندوس عليها. هيجيب لك بقى ارقام كتيرة بقى، عايز امريكا، عايز فرنسا، عايز كندا، عايز
اي حاجه هتلاقي. بص الارقام بتاعتها، انت ما عليك بس ان انت هتخش على المكان اللي انت عايزه، علم امريكا، علم كندا، علم اي حاجه. ثواني بس نمسح معاكم الخانه ديت. انا طبعا مش عايز اجري الفيديو عشان تستفيد بالمعلومه كويس جدا وتعرف انا عملته ازاي. اهو دخلت على الرقم اللي انا عايزه، اخده نسخ كده، اخده نسخ، وبعد كده اخرج تاني كده، خدته نسخ خرجته، واخش بقى على الخانه اللي هو طالب مني الرقم اهوت الجيميل. قام داخل عليه وقام حاطط بقى الرقم هنا لصق اهوت معاكو. امسح ديت بس عشان ايه جت معانا في النسخ. ونخش هنا على العلم. طبعا هو عامل لك علم مصر، انت المفروض انت في مصر بتحط الرقم اللي هو يعتبر مصري. لا انا عايز اعمله امريكي اهو. اروح للولايات المتحده. انت بقى اي بلد انت عايزها بتخش وتاخد الرقم اللي هو اللي بيجي لك دوت. بعد كده بتدوس حفظ اهو. بص بيقول لك ايه، تم اضافه رقم لاسترداد الحساب. لو تاكد رقم الهاتف استرداد، تم تاكيد رقم الهاتف لاسترداد الحساب اهو. كده احنا عملنا يعتبر الرقم، بس احنا هنأكده بقى معاكم قدامكم عشان برضو تشوفوا. هو كده قال لي خلاص تم تأكيد اهوت. بعت لي رسالة طبعا ان ده الرقم دوت، انت اللي يعني انت في المكان دوت ولا لأ. نخش معاكم اهوت من غير بقى ولا في بي ام ولا اي حاجة. تأكيد الرقم، تم اضافة رقم الهاتف، شكرا على تأكيد النشاط اهو. كده بص اهو تم تأكيد رقم الهاتف لاسترداد الحساب من غير بقى في بي ام ومن غير اي حاجة. نخرج بقى معاكم كده ونأكد، نخش على الامان او ننزل معاكم اهوت رقم الهاتف لاسترداد الحساب اهوت. بصوا اهو بقى معاكم يعتبر كده رقم امريكي، كأنك بالظبط عايش في امريكا. انت في مصر بس كأنك بالظبط الايميل دوت عامله من امريكا بالظبط. انت بقى انت وتختار اي بلد انت عايزها، عايز تعمله كندا، عايز تعمله فرنسا، عايز تعمله اي حاجة، تخش تاخد الرقم اللي هو وبكده بقى انا خلصت معاكم الفيديو. ولاول مرة يشوف القناة بتاعتنا ينزل يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان خاطر يوصل لكم كل جديد. حبايب قلبي ما تنسوناش في الدعم. حبايب قلبي سلام.